شفت وحدة كتير حلوة وكتير محمد سألها شو سر جمالها، تعال تعال شكلها عم تاكل باين عليها. Hi، sorry، أول شيء صحتين. Thank you، تفضل. ما لا صحتين. معك سمير هاشم من page دكتور بيوتي. بدي أقول لك اسم الله شو سر جمالك؟ نعم. شو سر جمالك؟ Guys ليك شو حلوة، مرسومة رسم خطيرة. طلع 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 بنات اللي هون. Okay طلعت. شو بهون؟ ما حدا حلو قدي خيش، شو بدك؟ Wow wow guys خطيرة. يعني انت احلى منهم كلهم؟ بس سؤال، اكيد ايه اكيد ايه بصراحة، يعني like no offense. اسم الله عليك. طبعا جد شو سر جمالك؟ كثير حابب اعرف. ليك sport، sport is very important. Okay sport وعم تاكلي زيوت؟ بطاطا مقلية؟ Hello. Guys، شوفوا ال sport. تاكل هون بتحرق من هون بصراحة. Wow wow. طيب بدي اسالك، عامله شي عملية تجميل او بوتوكس او filler؟ ايه، I did my lips filler. Wow، قد ايه ال price تقريبا؟ Was like $180. Guys ليكوا شفافها شو حلوين، اسم الله كثير wow عن جد خطيرة، اسم الله عليك. Thank you. حبيت كمان هالشامية. اسم الله، هيدي ورثتها من امي. Wow wow wow. طيب بدي اسالك، انت ما عملت تجميل ولا دوت، وشو بتعطي نصيحة لكل امرأة تحافظ على جمالك؟ ليك على جمالها يعني. انا مع عمليات تجميل. بس اهم شيء ما تاكل الزيوت مثلك، صح؟ I'm eating. Okay. مع عمليات تجميل as long as it looks natural. لما الواحد يصير when a girl او a woman she overdoes that Okay. بتصير تشبه a doll، doesn't look nice. Wow guys عن جد Keep it خطيرة، اسم natural. الله عليك. Keep it natural. على فكرة انت مرسومة رسم، بتعرفي؟ Yeah, I know, thank والله you. وخطيرة اسم الله. Thank you, I appreciate that طيب a بدي lot. اسالك بعد شغلة، شو النصيحة طيب؟ عم Sorry، عدمتي لي ايدي. ما عليه. فيك توقفي شوي اتاكل guys، اسم الله اكلت كلها هلا لا، كلها إيه، كلها. كفي. شو بتعطي نصيحة لكل امرأة تحافظ على جمالها؟ وثقي بحالك. Okay. تعلمي، education is very important. Okay. لانه the more you're educated the more you attract men. Wow wow men wow. Not boys though. قتلتني guys، عن جد قتلتني، اسم الله عليك. Thank طيب شو اكثر شيء بتحبيه بحالك او بوجهك قبل ما تروح؟ My eyes ما شاء الله، my jawline. Wow wow I love wow. eating though. ومنخارك اسم الله. Thank you. كثير حلو على فكرة. Thank you so much. Guys اهضم بنت شفتها عن جد، بس اسم الله مع كل كلمة لقمة، صح؟ عن مين عم تاكلي بس؟ هيدي دعاية for free for boneless. Boneless يعني ما يعني بس طيبين. طيب لا لا صحتين، انا ما باكل زيوت، so thank you كثير لك. ولا. Bye bye. Bye.